अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الكرام، أولا أشكركم شكرا أنكم أتحتم لهذا العبد الحقير فرصة للتعبير عما في الجميل، فها هو يقدم إليكم الكلمات الدينية السهلة السائغة، فالمرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها العاجلون الأدلة، هذا ليس من البدع والعجب بل هو من الحقائق النازعة أن الصلاة كانت مشروعة في شريعة كل نبي من آدم إلى محمد العربي صلى الله عليه وسلم، وإن كانت مختلفة في السورة الوضحية، لذلك بغل أتباع تلك الشريعة محاولاتهم الصلاة، ولكن نشأ فيهم أيضا أولئك الذين نبذوها وراءهم دينيا وأجابوها كما قال عز وجل فخلف من بعدهم خلف أجاءوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. أيها الحاجدون، أيها الإخوة المؤمنين، الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ في الشريعة المحمدية، سواء كان ذكرا أو أنثى، مسافرا كان أو مقيما، عبدا كان أو حرا. अगर बात हम मोबाइल लेके इधर अगर हमें नाम पाए मत दिखा ऐसा कोई सब हमने सुन लिया तब तो कुछ नहीं है ना। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. من أجل ذلك أجمع بعض من الفقهاء والعلماء على أن تارك الصلاة غافل في معنى الكلمة نظرا إلى هذه الأهمية